السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة وعافيه ان شاء الله. كيما كنتوا تشوفوا البنات، جيتكم recette جديدة، وصفه اقتصادية وسهلة وبسيطة كيما عودتكم. هنا وصفه les crêpes اللي نحتاجو فيها حبه بيض برك، هذا ما كان، وتعبروا بالمغرف. هنا جبت récipient درت فيها حبه بيض ومغرف تاع la vanille وزوج مغارف سكر، وبديت نخلط بال fouet ولا بال batteur، يعني اي حاجة pratique عندك. هنايا قعدت نخلط، يعني ما تخلطوش حتى يولي قوام ابيض، normal عادي. ومن بعد زدت زوج مغارف تاع زيت وبديت نخلط، يعني ما تحتاجوش فيها مقادير بزاف. ومن بعد زدت زوج كيسان حليب، وهنايا كنت مغربله الفرينة، دايرة 3 كيسان، نفس الكاس اللي عبرنا به كاع المقادير، 3 كيسان تاع فرينه مغربله من قبل. وهذا ما كان، هذا واش نحتاجو. اذا بغيتو ديروهم بالكاكاو، يعني ديروا تنقصوا، ديروا مغرف تاع كاكاو وتنقصوا مغرف فرينه من هذيك الكاس الثالث. voilà هذه هي. من بعد خليتهم واحد 5 دقائق ريحوا شوية، ومن بعد جبت المقله تاعي ولا اللي راني موالفه نطيب فيها les crêpes. هنايا انا عندي مقلة صغيرة مخليتها غير les crêpes نطيبهم فيها. هنا درت quantité وبديت نطيب فيها. قبل ما نبدا نطيب ندهن بشوية زبدة، ومن بعد نمسح بال papier وندير الخليط ونبدا نطيب. هنايا من بعد اللي طابوا les crêpes وكملتهم كاع. هنا الشوكولا انايا استخدمت تاع اوبتيلا، mais قبل ما نستخدمها دخلتها ال micro-ondes، يعني شوية سخنتها وبديت نخدم بها، يعني باش تكون pratique. وهنايا كل وحده كيفاش تبغي دير الحشوه تاع les crêpes تاعها. انا درتهم بالشوكولا وال gaufrette وال banane، وتبغي ديروا اضافات، يعني تبغوا ديروه معاهم مكسرات، كركاع، كاوكاو، يعني الحاجة اللي عندك بغيتي ديريها. كاين اللي كاع يستغناو على الشوكولا يديروهم بال confiture، يعني اي حاجة بغيتي تحشيهم بها احشيهم. voilà هنايا كنت انا نخدم، الاطفال يخدموا، الدنيا كاع يخدموا في les crêpes. voilà قاعدين يقارعوا لهم متحمسين، يعني مع اللي راه جاية العطلة وكاع. فرحي وليداتك مورا هاد الاختبارات ولا هاد ال stress اللي فات عليهم، فرحيهم quantité تاع les crêpes وديريهم لهم. يعني كي تحتاجي حاجة حلوة ماشي شرط تكون عندك حبه بيض، ماشي شرط تبداي تخمي وتصنعي، ديري les crêpes وكوليهم بصحتك. هذه هي يعني، وينجحوا لك من اول وصفه. يعني اللي عليك انه غير هذيك اللي طيبي فيها les crêpes والمقله تاعك اللي طيبي فيها les crêpes، يعني تكون ما تلصقش. هذه هي. voilà هنا كاع الحبات كملتهم. انا خرجت لي هنايا واحد 15 حبه، ديك ال quantité خرجت لي 15 حبه، parce que علاه المقله صغيرة، هذاك علاه خرجت لي هاد ال quantité. voilà وهنا من الفوق يعني كملتهم، راهم كاع يعاونوا ربي يحفظهم ان شاء الله. هذه هي. ومن بعد درت لهم tranche تاع banane ودرت لهم شوكولا، وهنا كانوا متحمسين باه ياكلوهم، درت معاهم اتاي وقدمتهم. ان شاء الله تسيوهم ويعجبوكم. هنا نورهان كانت متحمسة باه تاكلهم، سمعوا كيف قاعدة تدير. وجميل وجميل سيدنا النبي.